الفرخة ب 10 جنيه. الله حي الشباب. نحن اللي حكيت معنا وتواصلت عشان نعمل لك اعلان، جاهز اخي؟ يلا. شلون كنتوا تعملوا؟ بس شغلتنا هي. يلا. يسعد لي اوقاتكم من مطعم ابن الشام. نحن متواجدين بالمطعم ابن الشام، تعالوا لعنده، هذا هو الشيف، حفظتوه؟ يلا سلام عليكم. اخي انا رايي انشر الفيديو. ايه هيك 5 دقايق وشوف شلون الشغل رح يفرق معك. بعد شوي بيجي باخذ حسابي. يلا سلام. غريبة. يلا هات 300 الثانيات يلا. A few moments later. ما تلحقنا وجبات، خف علينا، ما تلحقنا. لحق الشباب، خلي الشباب كلها تطلع من الاقسام. ما تلحقنا. ايه معلم، شلون الاعلان ظريف؟ الله الشباب. معيتك بس ناولنا مصاري. لك احلى شباب. الله يسعدك. دللوا حالكم. السلام عليكم. الله يحيي الشباب، هذه الوجبات الثانيات يا شباب. لك يا سلام، الفرزوره ب 10 جنيه. شو ب 10 جنيه؟ ايه ب 10 جنيه. وحمل تسلقه. لكن بدي لك مو عاملين عرض 400 هاد. 400؟ انه عرض؟ تمزح، عاملين عرض الجريل. لا والله لا. وين العرض؟ يخرب بيته. وقفوا وقفوا يا شباب.